السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتي وقناتكم مطبخ ام نوح. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال ديالكم يا رب العالمين. اليوم غادي نشارك معكم واحد الكيكه كتجي عملاقه ورائعه، جد رائعه، لانها كتحتوي على مكونات بسيطه وممكن نستعملوها بشكل يومي، علاش لا. كذلك الشكل ديالها كيجي راقي، يعني كيمكن لك تستعمليه حتى للضيوف ديالك. فما نطولش عليكم ونخليكم تشوفوها معايا من خلال المقادير والطريقه ديال التحضير، فرجه ممتعه. بالنسبه لبنات المكونات اللي غادي نحتاجو ان شاء الله في الكيكه ديالتنا، عندنا فيها 4 ديال البيضات مع كاس ديال سنيده وكاس ديال الحليب وكاس ديال الزيت. عندي هنايا واحد 2 معالق ديال الكاكاو، واحد دانيت ديال الشوكولات، عندي هنا معلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، فانيا وقبيصه الملحه، عندي هنا 3 الخمارات، عندي هنا 2 كيسان ونص ديال الطحين، وعندي الشوفان. اول حاجه غادي نديرها ان شاء الله هي غادي ناخذوا البيض ديالنا، غادي نضربوه مع سكر سنيده حتى يضاعف لنا الحجم ديالو ان شاء الله. غادي نطلعوه مع سكر سنيده. يا بسم الله. غادي نضيف البنات هذيك القهوه مع الفاني مع المليحه. غادي نضيفوا البنات الزيت وغادي نكملوا التطاب. غادي نضيفوا الحليب اللي راه دافي البنات ودانيت الشوكولا، ها هو غادي نديرو حتى هو، وغادي نطرب بدرجه اللي تكون ناقصه ما تكونش مجهده باش ما نهبطش البيض ديالي. صافي البنات، دابا من بعد ما طربنا صافي غادي نحبس هنا بالطرب الكهربائي. غادي نكمل غير بالطرب اليدوي، سمحوا لي. غادي دابا ناخذ الطرب اليدوي، غادي ندير البنات هنا الكاكاو غادي نغربلو، غادي ندير الخميره حتى هي غادي نغربلها، والطحين حتى هو ضروري البنات خصكم تغربلوهم باش تجيكم الكيكه ديالكم ناجحه. من المهم ان هاد الامور هذه تاخذوها بعين الاعتبار. غادي ندير حتى الطحين، غادي ندير غير النص وغادي نخلط وعاد نكمل. ما تزربوش عليها في الطحين باش ما يتكونش لكم الطحين، خلطوا غير بشويه البنات وباش ما نهبطوش نيت البيض ديالنا. غادي نزيد الباقي ديال الطحين. الا خصكم البنات الطحين على حسب النوعيه بطبيعه الحال دائما ديال الطحين كيف ما كنقول لكم غادي تزيدوه. المهم هي خص الكيكه يكون القوام ديالها خفيف باش تجيكم مفشفشه، اما ملي كتقلوا القوام ديالها فهي كتجي ثقيله وكتجي مدقصه هكذا. نحيد دابا هادو وغادي نكمل التخلاط. هانتوما باين سجمات ليا، ونتاكد بلي كاع الجوار مساجمين صافي. ها هو الخليط ديالي راه واجد كيف ما كتشوفوا معايا. دابا غادي نجيب انا المول اللي غادي ندير فيه الكيكه ديالي. هذا ها هو بنات المول اللي غادي نستعمل انا، هو هذا راه معروف. هذا اللي غارق انا ديجا دهنته اول حاجه بالزبده. انا غادي ندير فيه هذا الشوفان هذا اللي راني جبت، غادي نديرهم فيه، نحاول انني نلصقها ليه بيديا. ما تخافوش الشوفان اصلا غادي يتحمر ملي غادي طيب، وراه كيجي فيها بنات جد رائع. هكا كندخلوا لوليداتنا حوايج اللي هما صحيين، الحوايج اللي هما تيبغيوهم وكاع ما يعيقوا بها. المهم رشها مزيان باش لانها بعد ما كتدخل ليا لداخل، ولكن ماشي مشكل. المهم غير اللي بقى ليا مازال برا بحال هكذا نحاول نثبتها بيديا باش تبقى ليا.
هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. دابا البنات غادي ناخذ الخليط ديالي، غادي نخويه، غادي نهز يدي البنات الفوق، تهزوا يديكم الفوق وعاد تخويو باش يدخل لنا هو الكيكه ديالنا بحال هكا. بسم الله. الطريقه هذه هكذا. دابا غادي ندخلها الفران المده ديال ما بين 30 دقيقه و40 دقيقه، لان المول عارفين راه غارق. ونتلاقاو ان شاء الله ملي نخرجوها باش تشوفوها. هي البنات الكيكه ديالي من بعد ما قلبتها شوفي كيفاش كتجي عملاقه وكتجي رائعه، كيجي داك الشوفان فيها باين كيف ما كتشوفوا معايا. ها هي مازال الدخان كيطلع منها. دابا غادي نوجد انا وياكم الصوص اللي غادي نسقيوها به. بالنسبه لنا الصلصه اللي غادي نستعمل فيها، غادي ندير فيها كاس ديال الحليب كيف ما كتشوفوا معايا. غادي ندير مباشره المقادير في الكاسرونه، نقول لكم وندير. عندي هنا 50 غرام ديال الشوكولاط الاسود، عندي معلقه نص معلقه صغيره عفوا ديال قهوه سريعه الذوبان، بما ان الكيكه ديالتنا بمذاق القهوه. وغادي ندير قياس معلقه صغيره تقريبا هكا ديال الزيت صافي. غادي ندير كلشي فوق البوطه يغلى ليا، وغادي نرجع باش نزوقوا بها الكيكه ديالتنا ونسقيوها بها. ها هي البنات قلبت الكيكه ديالي، درتها هنا فوق واحد انا درت غير ديال الشوايه تحت بسيط باش ما نروش الصحن ديال التقديم. هنا الخليط ديالي ها هو داب وطبخ. دابا غادي نسقيها به. بسم الله. هي ملي كتشرب هاد السقوه هذه راه كتجي هائله بها. دابا البنات انا غادي نزيد لها هنا الشوفان درتو كراميليزي. سمحوا لي مع الدخان ضبطت الكاميرا، المهم راه درتو كراميليزي. دابا غادي نزوق به من الفوق. وغادي نقلبها في صحن التقديم ونتلاقاو. وهذا البنات هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالي كيف ما كتشوفوها كيفاش كتجي جد رائعه. انا نوريكها لكم، كتجي غزاله البنات واقتصاديه وكتحمر الوجه. المهم هي هذه الكيكه ديالي، نتمنى ان شاء الله ان تنال الاعجاب ديالكم. سمحوا لي ما نقدرش نقطع لكم الطرف لانني غادي نديها معايا بمناسبه الذكرى النبويه لعند ناسي، بالتالي خصني نديها صاينه. المهم نتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تبخلوش بالضغط على زر الاعجاب وتوصلوا للفيديو دائما الاكبر عدد ديال التعليقات وتخلوا لي التعليقات ديالكم. ونتلاقاو ان شاء الله مع وصفه اخرى باذن الله، والسلام عليكم.